مروة 100 صحفة والف غراب، باغي كرسي من الصديف وكنوز العالم، الويز والماس والفضاء كما وعدناكم المره اللي فاتت في الفيديو اللي فات، جينا اليوم باش نكملوا معنا نكمل لكم الفيديو هذا اللي يخص لافير تاع علي حداد. ما تكونوا على بالكم، شا كنا باغي نقول لكم نوصلكم الميساج اليوم ان شاء الله بربي اللي يخص علي حداد. دونك انا علي حداد ما عنديش مشكل معاه ومانيش كونتر ليه، باغي تكونوا على بالكم في الفيديو باش تقولوا الانسان هذا راه يدير هذا. انا علي حداد كي هو كي دار لي زالجيريان كاع ما عندي معاه حتى بروبليم. مي لو بروبليم هو اللي كيما يقولوا بروبليم تاع بلاد، صافي دير حنا علي حداد ما عندناش مشكل معاه، مي هو كي جا. دونك علي حداد باش نهضروا لا فيتي بور علي حداد بالنسبه للتروازيام جينيراسيون. اي واحد من الناس اللي عندهم جوسكا ماتون 25 30 جوسكا 20 تقول له علي حداد يقول ما نعرفوش. كيفاش تعرف علي حداد؟ ديالمون علي حداد بان عطاس بيناتو، الدوله بيناتو بزاف صوالح اللي يبان في لي زانفورماسيون، يبان في لي شان. دونك افون ما يعرفوش علي حداد، مالغري كان اون دافير، مالغري كان عنده دراهم، يعني كيما نقولوا من depuis يعني كالكو زاني، مي ما كانوش يعرفوا لي زالجيريان. التروازيام جينيراسيون اصلا ما يعرفوش. اي واحد تقول له هضروا في برا، تخرج برا تقول له تعرف لي حداد، يقول لك ما نعرفش. كيفاش نعرف؟ نعرف على الطريقه اللي هذه اللي كيما يقول الشي اللي جا بيه والشي اللي راه حاب يديرو. دونك حنايا كيما يقولوا ناس بكري قال له ودنك وين راهي؟ قال له هاهي ودني هاهي نورمال على كيما هكا. هذا الانسان حنا ماناش كونتر ليه، باغي تجي نتايا باغي دير بروجي، باغي دير الحزب، باغي دير حاجه، وحنا بالباب الواسع كاين حتى كاين ناس ورواح وتقدم ومكاش مشكل. نشوفوا المشروع تاعك ونشوفوا واش راك باغي دير لنا واش ماكش باغي دير. الناس راهي قاريه والحمد لله، وندرسوا معاك المشروع تاعك. ولا كان عندك ان بارتي شباب باغي دير لنا وكاع نمشوا معاك. صح باش تجينا عن طريق كيما يقول لك دير لنا تور دو فرونس كاع ومن بعد تجي عندنا، لا ماشي كيما هكا. واحد يدير يصوموا عندنا قلنا بلي فوالا اش كاين. دونك تروح للوزاره وتروح منا وتروح منا وتروح بزاف صوالح ديالهم ديالهم اللي كيما يقول لك كيعرفوا شفتوهم في لاتيلي. وديالهم كان في باري عند كيلكو جور مع هولاند، بريزيدون تاع لي باترون لا راكم حاسين كيفاش كيبغي راه يخدم. دونك كاين الناس اللي راهم يديرو جو فيه كيما هضرنا، هو ماهيش ستيمينيدي تاعو هادي. كاين ناس في الخفاء هي اللي راهي تقدم فيه باش من بعد ان شاء الله يكون زعما كيما نقول لك بتياتي تكون في الواجهه. دونك حنا على بالنا الصوالح هادو ماناش هادي راهي باينه. دونك ميم المعارضه ميم لي بارتي الاخرين لي بريزيدون تاع الاحزاب راهم كاع يهضروا كونتر ليه لا. مي انايا اللي نقولها للاحزاب هادو كي راهم يهضروا كيما هكا ديالهم كيما فيزا حنون اكسيتيرا اكسيتيرا ديال سيدي اكسيتيرا كاع ولاو يهضروا كونتر ليه. انا واش نقول لهم؟ نتوما كون علي حداد نقولوا في الساحه السياسيه صاب دي بارتي عندهم فالير، عندهم شعبيه، عندهم بزاف صوالح، ما غاديش يخسر كيما هكا. مي نتوما ما كان والو، الحزب كاع في الجيري ما كان والو. لا فلان لا فلان لا فلان لو بروبليم تاع لا فلان ميم لا فلان جوسكا ماتنون ما يدير والو. صافي دير هو راه وحدو في رابطه في البارتي في الساحه السياسيه راه وحدو، وينجم يدير صوالح بزاف اللي ما يعطيك يديرهم حتى حزب في الجيري. سي بور سا نهضر عليه باش نفهمكم هاد الانسان كيفاش راه حاب واش راه حاب يدير. كاين الناس اللي نهبوا البلاد ومازالوا يهبوا في البلاد، هما اللي راهم يسيروا فيه باغي يحطوه في الواجهه. يوم بعد ان شاء الله بربي كيما قلنا يديروا له كيما يقول لك البيبليسيتي اللي كيما يقول لك على حسابو تياكتي ويقدموا لنا مشاريع شباب يدير وصفوا لا بريس كيهضر عليك راح فرنسا راه يروح منا يهضر مع دي زافريكان، راح مجلس الامه عبد القادر المصالح استقبلوا نورمال. صافي دير سي كوا سا اون دافير يستقبلوا واحد كيما عبد القادر المصالح. صافي دير سي كراف وستة في الوزاره قدامه كاع كيما يقول لك. صافي دير واش نقول لكم، صافي كيما يقول لك هما الناس اللي فاتوا لي زاني نقولوا من لي زاني 80 رواح، معليش نقولوا من لي زاني 80 رواح من بعد هما ديال رحموا رواح. صافي هاد الناس حدونا طبقونا، وهو في 2015 راه بيحددنا كيما هكا دروك. صافي طبقونا وهو راه بيحددنا دروك
يطلبوا لنا واحد بيحددنا، صافي كيطلبونا بيحدونا ويحطونا في ليطاجير ستوك مور يرجعونا كيما هاك. هادي كيما قلت لكم انا مانيش كونتر على حد، باش تفهموا حنا ماناش كونتر اي واحد يكون عنده مشروع باش ينفع البلاد وينفع الشعب، هذا مرحبا به، صافي ماشي بالطريقه هذه، ما تجهلوناش. انا عارفو ما تبريزونتيليش دراهمك وتبريزونتي لي بروجي تاعك باش انا دراهمك والبروجي تاعك ما يهمونيش، باسكو انا عندي بزاف عليهم، عندي كيما يقولوا يسيرفو هما اللي يجيبو صوالح هادو، دونك كاين اللي يسيرفو في البلاد يجيو صوالح هادو، ماهيش حاجه صعيبه، كاين اللي يسيرفو فيها الخير الحمد لله يا ربي. صافي دير ماناش محتاجين دراهم ولا محتاجين مشاريع تاعو بيرسونيل ماشي تاع كيما نقولوا لو بيب الجيريان باش هو يجي يقدم روحو بدراهمو. كيما قلت لكم المره اللي فاتت صافي يدير بدراهمنا بدا يخدمنا، حنا هادشي ما نحتاجوش في الوقت الحالي. دونك باش تكونوا على بالكم هذا الانسان راه بيرشح راهو بريزيدون من القدام، هادي سي سيور، وهادي كاع المعارضه على بالها بها وكاع الحزب على بالهم بهم. وانا ما كيما يمكن نهضر معاكم كيما كامل ماشي نهضر غير هكا، لازم تفهموني الشيء اللي نقول لكم فيه صافي دير غادي يصرى، باش تكونوا على بالكم باللي هذا علي حداد كي راه جاي ماشي هو راه بيرشح روحو، راهم بيرشحوه، كاين الناس راهم بيديروا علي حداد وما راهم عاجبهم علي حداد، الناس هادو راه عاجبهم علي حداد. وحنا المشكل تاعنا في لي زالجيريان عندنا بلاص شويه كيما العاطفه كاع في الشعوب العربيه هذه، سي سا لو بروبليم. كي يجي ان بريزيدون يحكم برومي موندا دوزيام موندا تروازيام موندا يبداو يتعاطفوا معاه، مسكين ولفناه وما نطيقوش ومنا وكاع حاجه. ما كاينش هذه في لو موند اونتي، كاينش هذه مسكين، كاين خدمه تخدم كمل الكونطرا تاعك بارك الله فيك، يجي جود اخر يخدم موراك، كاينش مسكين. حنا دخلنا في العاطفه، سي بور سا مانيش قاصد بها كيما نقولوا البريزيدون تاع دركا سي عبد العزيز بوتفليقه. والانسان دائما كيبغي يهضر على الناس لازم يقيم الناس، ما لازم ماشي مليح واحد كيما يقول لك الانسان بينه وبين ربي سبحانه، مي توجور واحد كيبغي يهضر على واحد لازم يعطيه القيمه نتاعو. كيما يقول لك ماناش نهضروا على عبد العزيز بوتفليقه ماشي على اسود لكم السي عبد العزيز تقولوا غتقولوا راني مع بوتفليقه ولا انا ماني مع حتى واحد، انا راني مع جوج كاماتلون كي نهضر معاكم كيما كان مع الانسان اللي باغي يخدم البلاد ويخدم الشعب. الانسان اللي يخدم البلاد ويخدم الشعب هو اللي انا راني معاه، وانا راني هنا على جال شي هذا، ماني مع حتى واحد وما نكون حتى مع واحد. دونك حنا كيما يخص الشي اللي قلناه علي حداد لازم تكون عنده كيما يقول لك الا راه باغي يدير بريزيدون لينا ما كاينش مشكل، ما عندناش مشكل. انا واحد من الناس ما عنديش مشكل باش علي حداد يولي بريزيدون، مي ماشي بالطريقه هذه. هذه الفيرسيون هذه ما نحبوهاش، هذه فيرسيون ماشي تاعو هو، هذه فيرسيون كيما يقول لك راهي جايه من عند ناس اللي راهم يديروا فيه وجابوه وحطوه لنا في الواجهه في الظرف بوندون 6 موا. صافي دير راه يعرفوا كاع لا بريس في الدرجه اللي تعرفوا ميم اير ميم في اوروب ميم سي كوا صافي دير هذه ماهيش وي كنت علي حداد في لي زاني 90 ياك تسمع فيا 90 كنت دابا بغيتي تقول لي بلي باين ندير بريزيدون الله مرحبا بكم كاش مشكل. بون كيما قلنا لكم صافي دير 2005 تا جيت باش تبريزونتي روحك، حنا ما عندناش مشكل معاك، حنا مرحبا بك وسهلا كيما يقول لك، ما عندناش كونتر ليك وحتى انا مانيش كونتر ليك، مي لا فيرسيون تاعك كيما قلنا غنعاودو هذا الشيء ما نحبوهش حنايا. ولي زالجيريان راهم يعرفوا راهم يفهموا الحمد لله يا ربي، مي كيما يقول لك جا الوقت اللي هضرنا فيه ومازال نزيدو نهضرو سا سيكفي، هنا تحبس. تروازيام جينيراسيون ماهيش مستعده باش تعيش لا ميرد، باسكو علاش باش تفهموا مليح لو موند الناس راح ديكوفرات في اوروب، راحوا حرقوا بلي بوتي، راحوا بالفيزات، حرقوا بلا فيزا، داروا دي سيتياسيون تما بور دي مارياج بور بزاف صوالح، مي سي با بون ماهيش يعني عرفوها جوسكا ماتنون سي با بون. صافي دير بلادهم هي بلادهم، جا الوقت اللي الناس تخدم بلادها ويعيشوا في بلادهم غايه، سي فيني بركانا منكم. باه تجيني فيرسيون تاع اللي كدير فيه الشيء اللي كدير فيه، هذا الشيء ماهوش مسموح به. نتايا الناس كاين الناس اللي دخلت لي بارتي الاحزاب كيما نعرفوهم كاع الاحزاب ار ان دي اكسيتيرا كاع جاو
بريبارا، كيفاش هيئ روحو باش يدخل في السياسه. وكما تعرفوا كاين عندنا بزاف لي بارتي. دونك حنايا شي عندنا بالنسبه للجيريا حنايا عندنا LND FLN. دونك LND لا سيتياسيون تاعو راه على بالكم كيفاه دايره، و FLN ليكسبلوزيون تاعو راهي باينه، رانا كاع نشوفو. انا بان FLN بكري سي داير لو نون تاعو FLN، دي زونسيان FLNيست كيما يقولك، الله ربي يرحمهم الرجال اللي كيما يقولك اللي ضحاو على البلاد. مي FLN بور لو مومون سا اكزيست با، هو من لي زاني 80 سا اكزيست با، عند اسم هذا في البلاد الدراجيين نسمعوا FLN وخلاص. هي ليطا كي كوموند. الناس اللي راهم يديروا في البلاد دروك هما اللي راهم حابين هذه عدات، وهما اللي يبغوا يديروا هذه عدات ويكملوا البروجي تاعهم مع اللي حدات. دونك هذه ما نعاودوش نهضروا عليها، رانا كاع فاهمينها. سي كان كيما يقول لك ميساج اللي وصلت لكم اليوم. ولا بروشان فوا ان شاء الله عندنا موضوع اخر ثاني، موضوع هام ان شاء الله غادي نحكوا عليه ان شاء الله ربي كيما يقول لك نكونوا في المستوى. وبارك الله فيكم، السلام عليكم، علي تشاو. هذه غضبة وزنعة يحسبوا كل شي خبيب، غير اجي وصدم اللي يبقى مع توالقى الزحام. سبحان الله يا لطيف، انت اللي تعلم